شو اسوي فيك انا بس اسمع. اتعب في المطبخ وتاكل مبرده، جاي بس لي تصور وتلعب لنا هنا ولا واحد قام قصص حتى وصل وياي. بس والله طباخ يا المجرم. ان شاء الله ما يطلع. طبختك والله لذيذه. ان شاء الله ما يطلع. انا اوريك اكسر عليك الباب الحين تخلص. جماعه ما خلى ولا حبه في الصينيه. والله بالعناد هالخمه كلوا كل شيء بالعناد. جوع. الله يغربل شياطينكم. هذا نقوم يلا. سويت عادل انت. وين انا مانجا. لا تضحك. لا تضحك. لا تضحك. كلكوها على سم شلون ما يرجع. يا ولد ان شفتني مره ثانيه هنا انا اتعب وانتم تلفون. خلي اغسلها. امسك اغسلها. وين؟ بالما يردب. لعله ما يطلع ان شاء الله الا بامرني ان شاء الله. زعلت اخوي زجران. زعلت اخوي زجران. هذا ما كلام اللي تسويه ذا رجوله يعني تعد ها ان شفت وجهي مره ثانيه ولا بجويك مره ثانيه يعني سم ان شاء الله. ولعت بابا.